السلام عليكم الاخوات. المهم انا غنبدا هذا الموديل وقررت نشاركه معكم. المهم البداية غنشارك معكم البداية لحقاش ماشي صعيب، ساهل، خاصة طريقه البداية هي المهمة. شفتوا؟ المهم هذا الموديل غنبداه معكم وغنشاركه معكم ان شاء الله. المهم انا كندير محاولات وكنتمنى التوفيق. يلا بالنسبة لهنا، المهم انا هبطت هنا بربعه الغرزات. علاش؟ السيدة غليظة بزاف ممكن تشوف جاها بحال شوية ناقص، حاولت ندير لها اربعه. normalement انا كنبدا بوحده، ولكن انا بديت لها بربعه باش يجيها العرض. على اي، دابا انا غنبدا معكم. هانتوما انا درت الدرسه الاولى ديال الراندا ديال الربعه، درت الاولى، درت الثانية، درت الثالثه، درت الرابعه. السيدة خصني نعرض لها غليظة بزاف، وعاد دخلت هاد اللون. انا فيا من ندخل كاع اللوان اللي غندير، لكن لا، انا بغيت نلعب بها هكا والوسط باش نشرح لكم مزيان. بالنسبة لهنا هانتوما انا ما دخلتش هاد اللون، ما دخلتوش. المهم حاولت ما امكن نلعب على هنا، خديت هاد اللون درت هنا ودرت هاد اللون وهاد اللون. ماشي بالضرورة تدخلوهم كاملين، ماشي بالضروره. المهم هو هنا كيدخلوا هنايا، فهمتوا؟ كيبقى اختيار ديالكم. بالنسبة لهنا في البداية هانتوما غنجي غنهز هنا عوينه هنايا. دابا انا غنبدا نكون عندي هنايا، هانتوما واحد، جوج، ثلاثة، ها الرابعة هي هادي. دابا هنا غنكون عوينه ديال الراندا. خاص شوية الخاطر، الخاطر، الخاطر في هاد الراندا، وتنتوما تمشي سواقة خاصكم الخاطر. voilà هنا غنجي غنهز هنا فهادي، شفتو فهادي دار عوينه، لكن انا غنهز فيها هاي بحال هنايا، ها هي باش نكون غنهز فيها باش نكون عوينه. ها هي العوينة الاولى. دابا انا خدامه في الراندا، حاولوا ما امكن تقادوا ضرباتكم بحال هنا بحال هنا باش ما يخرجش لكم ال décalage، ما تبعدوش باش ما يخرجش لكم ال décalage في الخدمة. شحال من وحده كتلقاي هاد الجهة قصيرة وهاد الجهة طويلة وما كتنتبهش. المهم هنا كنزيد عين، شفتوا معايا؟ دابا درت عيني الاولى، هاد الثاني نرجع هنا، شفتوا انا راجع عاوتاني فيها، ننزل العوينة هادي، نضرب في الثوب. كنتمنى يكون هادشي عندي يكون واضح، كنتمنى. نضرب هنا في الثوب، كنزيد عوينه. هذا الدرس ديال الراندا، ها جوج، ها ثلاثة. أنا درت الدرس ديال ربعة باش مع السيدة غليظة، درت ديال ربعة، واحد، ها جوج، ها ثلاثة. العوينة اللي زدت هي هادي، شفتو؟ هادي العوينة اللي زدت. دايما سيروها بشوية مع الحرير بشوية، surtout في البداية. هانتوما العين الرابعة هي هادي. دابا الدرسة فيها ربعة. ديما هاد الاخر ديال سميتو قطعوه كيخسر لكم الحرير. هنا غنزيد عوينة، كنحاول ما امكن نوصل لكم نصائح ومعلومات. ها وحدة، ها جوج، ها ثلاثة، ها الرابعة. انا غرضي يكونوا عندي 4 الغرزات، هذا هو الغرض ديالي. ها الأولى، الثانية، ها الثالثة، شفتوا؟ ها الرابعة هي اللي غندير دابا. هاي هي هادي، واحد، ها جوج، ثلاثة، الرابعة هي هادي. شفتوا؟ دابا انا خدمت معاكم درت وحده ديال الراندا، دابا غنزيد وحده اخرى. نخدم نفس العدد ديالها نديرو هنايا. كنأكد لكم على الضربات ديال الثوب، تحاولوا ما تبعدوش. نفس الطريقة اللي ضربتي فيها في الجهة اخرى ضربي فيها في هاد الجهة اخرى باش ما يخرجش لكم الديكالاج في الثوب وفي كل شيء. هانتوما ها وحده، دابا هادي بقات اليكار، دابا انا بديت وحده اخرى ولكن انا غادا من هنا. وحده، ها جوج، نزل العوينة، وحدة هاد العوينة. هانتوما خدمنا الاولى، ها الثانية، ها الثالثة. شفتوا انا كنتشارك معكم افكاري والخدمة ديالي. انا باغا رحمه الوالدين فقط، صافي رحمه الوالدين. اللي بغات دير لي شي تعليق قول لي الله يرحم لك الوالدين، هادشي اللي باغا تكون من القلب. ها وحده، ها جوج، ها ثلاثة، ها أربعة. ها الأولى، ها الثانية، ها الثالثة، الرابعة. عشان دابا غنطلع بربعة الطلعات، فهمتو؟ هادشي علاش. Voilà comme ça. شو دابا غنزيد عاوتاني الثالثة، غندير ربعة الدرسات. شو انا ضربت هنايا ياك، دابا هنا هاد العوينات ديما خصك تحسبوهم، الأولى والثانية والثالثة والرابعة. هاد اللي كنزيد هنا بعيد على الرابعة هاهي. دابا انا غنزيد عوينة هنا، شتو هاهي، حقاش ديك الرابعة هادي غنبغيها غنهزها، هاد العوينة راه غنبغيها غنهزها. نتوما كنأكد لكم على الضربة في الثوب، ردوا بالكم ما تبعدوش بزاف، حاولوا تمشيو نفس المسافة اللي مشيتو في الجهة الأخرى باش ما يخرجش لكم داك ال décalage في ال V، جهة طويلة وجهة قصيرة، المهم كيبقى داك ال décalage هو اللي كيخسر لكم داك ال V. هانتوما الأولى، الثانية اللي زدتي هادي هي الثانية. شو كنضرب في الثوب، كنزيد عوينة الثانية، ها الثالثة. نرجع فيهم واحد، ها جوج، ها الثالثة. ندير عوينة اللي زدت. دايما البدية خدموها بالخاطر وبشوية. واحد، جوج، ثلاثة، خصني عوينة. هانتوما شفتو بحال ملي كيدار لكم في يديكم كدير حراش، حاولوا تبداو شوية، ولكن انا غادي نحيد هذا وغندير واحد اخر ضروري، ما نكملش به باش ما يقدنيش اصلا. هانتوما الاولى، الثانية، الثالثة، الرابعة. شو شي خدمة بحال هكا غادي تجي. هاد الرابعة دابا هنا درت الأولى والثانية والثالثة، ملي غندير الرابعة غنطلعها. علاش؟ خصني نشد فيها هاد الدرسة، نشدها فيها. إلا ما شديتهاش فيها غيخرج ليا واحد ال décalage، أنا ما عنديش كي ندير، لحقاش هادي غطلع. عاوتاني ملي غنجي هنايا غنجي نبغي نهز سميتو غنطلع، غنبقى غادا بحال هكا. هادي خصها تحل، غتجي مقادة مع هادي، هادي غنحلها ونجيبها مقادة مع هادي. علاش؟ باش نطلع في هادي، فهمتوني؟ ها وحدة، ها جوج، ها ثلاثة، الرابعة. هنا غندفن الخيط، ندير خيط اخر بنفس اللون. انا مبغيتش نكثر اللوان في البداية، المهم على ايام باش نفهمكم هاد القضية. هنايا بالنسبة لهنا هاد اللون اللي طالع غنقادو مع هاد الدرسه. علاش؟ لحقاش غنجي غنطلع في هاد الخدمة، فهمتوا؟ دابا انا في الاول طلعت بيه باش نخدم هاد الربعه، تفهمنا؟ كنتمنى ها نتوما باش تشوفوا بحال هكا بالطريقة بحال هكذا. شفتوا؟ ها نتوما بالنسبة لهاد الازرق ملي كنطلعو كنحبسو حد هنا، باش ملي كنخدم بهاد الليموني هذا كندور كنطلع بهادي هنايا. نفس الشيء غندير في الاخر. كنتمنى نكون فتكم شي شوية.